السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. كما وعدتكم، اليوم باذن الله بغيت نتقاسم معكم واحد الكراطان ديال الدنجل تيجي رائع، تيجي غزال غزال بزاف، وما فيه لا دايدان بزاف ولا حتى شي حاجه، وتيجي رائع وما فيه شي مصاريف كثيره. نتمنى ان شاء الله باذن الله ينال اعجابكم وتجربوه. وقبل ما نبدا الفيديو، فضلا منكم وليس امرا، ما تنساوش تدعمونا دائما بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. البنات، بالنسبه للمقادير، عندي كيلو ديال الدنجال قطعته شرائح طويله ورقيقه بطبيعه الحال. قليته بواحد شويه انا ديال الزيت، لحقاش انا الزيت ما تندوروش هنا ولا الزبده، غير هادشي اللي يخرج منه. بالنسبه اللي بغات غير دهن الدنجال وتدخلوا للفران كان احسن، ولكن ملاحظه انه ما يكونش مقلي بزاف. شوفوا البنات، راه غير نص قليه، ماشي انه محمر بزايد باش يمكنلوش تطوى لكم. بالنسبه للبطاطا، عندي 500 غرام ديال البطاطا، سلقتها كذلك ونقيتها ومعكتها مزيان حدها سخونه. عندي الفرomاج، سمحوا لي، عندي الكفته ما بين 250 غرام حتى 300 على حسب اللي موجود. بغيتي تقلي مزيان، بغيتي تكثري بالعكس تجي مزيانه. يعني بالنسبه للقياس ديال الكفته اللي كان مزيان. بالنسبه للزيتون، عندي شويه ديال الزيتون بلا عظم. لاصوص طوماط عندي كي قلت لكم. ان شاء الله باذن الله دابا نهار اخر ندير لكم وصفه ديالي باذن الله بطريقه التحضير ديالها. عندي الفرomاج، انا هذا فرomاج موزاريلا، الفرomاج الاحمر ما عنديش واجد، عوضته بموزاريلا، وانتم ممكن ديروا الفرomاج الاحمر تيجي غزال. بالنسبه للتوابل، عندي هنايا الملح، شويه د الكمون البلدي. دائما الكمون البلدي راه مهم البنات، لحقاش الا كثرتو كان الكمون اللي تيكون الاخر رومي تيعطي المروريه، هو اللي تيخيب المذاق ديال الماكله تجي مره. عندي شويه ديال الابزار، عندي شويه ديال السودانيه. بالنسبه كي قلت لكم الملحه تبقى دائما على حسب الذوق ديال اي واحد شحال تيبغي الملح يدير. بالنسبه عندي هنايا ثومه غبره، وعندي الضامد البنه، تتكون حتى هي اختياريه، واللي تيبغي يحذف البنه راه كان احسن. انا المعدنوس عندي كنكونجولي دائما بحكم دابا لا بدا الواحد شي التقدير ديالو، لا بدا تيقطع ويجمد ضروري. عندي هنا المعدنوس عندي مقطع. وعندي كان كي قلت لكم البنات سمحوا لي راه عندي مكونجولي. بالنسبه للبيض، عندي هنا 8 البيضات مخفوق، ان شاء الله باذن الله غندير نهرسهم دابا نخفقهم. عندي 8 البيضات. وبالنسبه للطريقه ديال التحضير، بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير كي تنقول لكم البنات. وبالنسبه كي قلت لكم وعاودت، انا راني بغيت نشارك معكم هاد الوصفه ديال الكراطان اللي غادي ندير ان شاء الله دابا، وبغيتكم تشوفوها معايا، ونتمنى ان شاء الله باذن الله تبقاو تشاهدوا الفيديو من الاول حتى التالي باش يمكن تتبعوا الطريقه كامله. بالنسبه للبنات، ناخذ البطاطا هي الاولى، نزيد عليها الكفته وهي خضراء، نزيد عليها الزيتون، نزيد عليها المعدنوس. بالنسبه الملحه الابزار الكمون السودانيه حسب الذوق. هنايا البنات الثومه غبره، واللي كانت عندها البصله غبره ديرها حتى هي تعطي اللذه وتعطي المذاق البنات. بالنسبه لهذه الضامه غنحكها، نزيد الفرomاج، هرقت شويه ماشي مشكل. غنخلط العناصر البنات مزيان. كي قلت لكم البنات راني خلطت العناصر كلها مزيان حتى صبحات لي في هذا الشكل. وهاد العقده البنات ممكن تستعملوها بزاف ديال الحوايج. هاد الخليط ديال هاد الحشوه ممكن تستعملوه بزاف ديال يعني الاشكال متعدده، يعني تتبقى دائما مستعمله لاي حاجه. بالنسبه للبنات كي قلت لكم، بالنسبه للدنجال ديالي ها هو تناخذ عباره قطيبات بهذا الشكل وتلويهم
مزيان بحال المنظر ديال لي سيجار، وتنحطهم تنلويهم البنات كي تنلويو لي سيجار عادي. وهذه المحلوله دائما خصها تكون من التحت. وصفه سهله غير بغيت نشاركها معكم البنات ونهرسوا الملل. بالنسبه للطنجره راكم عارفين شي كبير وشي صغير. بالنسبه للبنات هاد الحشوه هادي راه ممكن تنعمروا بها مرارا حتى البريوات تيجيو حتى هما فنين بهذا الشكل. انا هاد الوصفه عندي عزيزه، ساعه ساعه تنغبر ونصوبها، تتعجبني انا بعدا تتعجبني. وبزاف ديال الناس ما تيبغيوش هذا الطنجال بهذا الشكل تيتنكل، تيجي رائع. هانتم خصوصا كان الطنجال هكا طويل كان احسن. البنات من بعد ما كملت الطنجال وعمرته كيف قلت لكم كي شفتوا، دابا غادي نصوب لاصوص طوماط. واصلا لاصوص طوماط راه عندي فيها التوابل ديالها وعندي فيها المنسمات، يعني راه فيها المسائل كاع كامله. غنديرها غير شويه من الفوق. خصوصا ان الدنجه تيتواتى مع مطيشه تيجي زوين. صافي البنات هي هادشي بركه. دابا ندوزو للبيض، نطربو شويه وعاد ممكن نخويه فوق من الدنجال. من بعد ما طربت البنات البيض غنخويه بطريقه عاديه وندخلو للفران. قبل ما ندخلو للفران نزيد عليه واحد شويه ديال الفرomاج من الفوق وواحد شويه ديال المعدنوس. البنات تيجي رائع لا في الشكل ولا في المذاق. نتمنىكم تجربوها البنات، يعني المراحل ديالو راه ساهله والمواد ديالو دائما في الدار. كي قلت لكم البنات ممكن نزيدو ضروري شويه الفرomاج. البنات من بعد ما كملت الكراطان ديالي على هذا الشكل، دابا ان شاء الله باذن الله غندخلو للفران حتى يعني ما نقدرش نقول لكم الساعه بالذات، يعني تيطيب. يعني راه باين بان يتجمع البيض، يعني البيض يتجمع ويتحمر الوجه ديال الفرomاج. بقاو معايا على ما يكمل الطياب ديالو ان شاء الله.
البنات الكراطان ديالنا هو وجد. تبارك الله تيجي رائع، وتيجي غزال، وفي نفس الوقت البنات ما فيهش كاع الريحه اللي بصفه نهائيه. كيف تشوفوا البنات، هنا نقطعوا تشوفوا الشكل ديالو والنتيجه كي تنحصلوا عليها. البنات كي قلت لكم من بعد ما قطعته ها الشكل تيجي رائع، وما فيه لا يدام لا حتى شي حاجه البنات. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوه. هانتوما البنات ما فيه لا يدام لا حتى شي حاجه، وتيجي غزال، وتا اللي ما تياكلش الدنجال تياكلوا بهذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله باذن الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في وصفه اخرى باذن الله. تحياتي للجميع. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك، وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.